والاسم مال الموبايل مالته، وتروح البنية الكربلة والاسم مال الموبايل مالتها شنو؟ الرقم مال الهاتف نفسه، حتى من يفتحون العينتين البلوتوث يطلع الرقم بعد. شوف الشيطان شي يعلم. هذا يم الحسين ام داني، اي والله ما بيه خير، وجه مصخم، اطم روحي بالحياة احسن، انا المحسوب على الحسين. افتح بلوتوث يطلع الرقم ونظل شكو ماكو، ويم الحسين، يم الحسين هذا اللي نسويه، ضاقت الارض يم الحسين. تجي تلقى خادم الحسين ابو الموكب حاط له فد 10 نرجيلات، سمعتوها يمكن، انا في نيتي في كل مكان احكي هاي كلمة الحق. اي ابويا ابو الموكب موفق، باذ الفلوس هواي، تروح تدقدق البيبان، انا عندي زوار هواي للحسين، ايه طوني لمولي جمعولي هاك. شي يريد الزاير؟ يريد له فراش، يريد له ميه، يريد له لقمه. قال لك جيب لي نرجيله، قال لك تعال حط لي معسل، قال لك حط لي شاشة تلفزيون كبيرة للخدام الحسين والزوار الحسين وحط لهم لعبة. قال لك الله ما أقسى قلوبنا، ما أقسى قلوبنا، ما أجرأنا على أهل البيت. والله أنا عمر بن سعد إذا أسويه، والله أنا أنقص من شمر إذا أسويه. شلون سكينة تجيب الماء يوم الأربعين وتذب على قبر الحسين تقول له أبا لقد أبيح الماء. هاي المصيبة يوم الأربعين، وأنا الزاير منا لما يوصل كربلاء بحشحش تحشحش نرقيله ولعبة طعبة وباكيت جقاير، والله شنو بحجة تدلل؟ لا والله ما مبر الذمة، لا تقول لي حلال لو حرام، أنا قاعد أدافع عن الحسين. روح أنت ومرجعك، روح حلل النرجيله، روح شو تسوي، روح رقص بكربلاء، بس أنا دافع عن أبو علي، لأن أنا أبو علي سفينة النجاة عندي، الحسين هو سبيلي في الدنيا والآخرة. منين جبنا ذني؟ منين جبنا ذني السوالف؟ هناك شوف مرم الزوجة، مرم الزوجة، ايه عندها زوج، وهذا ابو الموكب يلاطفها. ليش تلاطفها؟ يقول مو زوجها ما مطيها حقها، ولكم نذب العمايم ونلطم على روسنا، ذن منين جبناهن؟ هم زين مو فضائية، كان فضحنا، كان فضحنا. أنا ذاك اليوم وقفت لما الفضائية تصور، قلت ما أقدر أحكي الباقي. ها هاي مرة متزوجة أبويا، أبويا متزوجة وأنت أبو موكب، كان هو هذا اللي يأمن عرض الناس عندك؟ الناس مأمنة عندك وأنت أبو الموكب وتعطيك فلوس وحتى توكل الناس وتشربهم. إي مو هذا زوجها ما مطيها حقها، غابنها، وأنت شنو أبويا؟ أنت منو؟ أنت من اعطاك هالمؤهلية هاي؟ ها هنا هاي المصايب إذا نفتحها نحكي الباقي، لو نقف عند هذا الحد نسولف الباقيات، وهذا كله وإحنا أحضر مجلسك يا حسين، خلي متونسين متونسين، نلطم على الحسين ونبكي على الحسين ونجيبها ونردها. فدير بالك، أحضر القهوة يا حسين خليني، لو أحضر مجلسك صدق، خل هالدمعة تجيبني وتوديني، لو النرجيلة تجيبني وتوديني، اللعبة تجيبني وتوديني. هذا الاختبار ما نقدر. أهل البيت ترى يدرون بينا، لذلك حزنانين أهل البيت، حزنانين أهل البيت حزن شديد. فلذلك ما مبر الذمة ترى زاير الحسين أبويا أبو الموكب يقول الزاير يريد النرجيلة، والزاير يريد اللعبة، والزاير يريد هذا اللي ذبها براسك أبو الموكب. فأخذ موقف، أخذ موقف وحارب هاي القضية.